لقيت هاد الكلبة مريضه وبغيت ننقذها، ولكن بغات تعضني، ومع ذلك غادي نعتقها. شوفوا معايا الفيديو باش تفهموا. شوفوا اخوتي مسكين، شوف كيف ما كتشوفوا. دابا انا جيت عنده اخوتي، ها هو صيفط لي الدري localisation، ها هو الدري فين ساكن اخوتي، وها هو الكليب مسكين. المهم فهمتي، شوف مسكين كيعرج اخوتي. المهم راه دابا انا خايف منه، مبغيتش نقرب ليه، شوية بشوية باش نقرب ليه. راه كبير اخوتي مسكين، شوف لا حول ولا قوة الا بالله، وكيعرج مازال. نحاول نقرب ليه ونشوف. ظريف الحمد لله. اهم حاجة هي لقيتو وغادي نديه ان شاء الله. مسكين كيعرج، ما كيحطش هاد الرجل اللورانيه كاع مسكين. حشومه كاع، حشومه اخوتي، اقسم بالله انت حشومه. علاش مساكن مسكين بهدل مسكين. شوف كيفاش جلس، ضرا رجليه بزاف، كيتألم مسكين والله يجي كيتألم. بقى فيا ديال بصح، متخافش. ما عرفتش واش ذكر ولا نتوى، دابا نعرف اخوتي. كيف ما كتشوفوا راه رجليه كضرو بزاف. نتيوا اخوتي، نتيوا، وان شاء الله غادي تولي بخير. غادي نديوها وان شاء الله فيها ان شاء الله، غادي نعطيوها لشي واحد. المهم اللي بغاها يتواصل معايا اخوتي، مرحبا، حتى تولي بخير ان شاء الله، وغادي نعطيها لشي واحد. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. شوفوا اخوتي كيفاش ظريف، شوف زين زين. شوف اخوتي، شوف مسكين، شوف لحمو كيفاش داير مسكين. شوفوا لا حول ولا قوة الا بالله. شوفوا اخوتي مسكين، شوفوا حالته، شوف حشومة هادشي، قسما بالله حتى حشومة. علاش كتعداو على الكلاب بحال ما هكدا؟ علاش؟ شوفوا اخوتي مسكين، شوف هاد الرجل مشات ليه مسكين، مشات. غادي نحاول نهز هاد الهاسكي هذا وندي عندي للدار ونقادو ونتهلاو فيه ان شاء الله. ديك الساعة غادي نعطيو لشي واحد. دابا خوتي راه ما جبتش باش نهزو، غادي نحاول نشوف واش غادي يبغي يتهز ليا ولا داكشي، نديروه في الطوموبيل وغادي نديوه للدار ان شاء الله ونتهلاو فيه، وغادي نعطيو لشي واحد. كنهضر بشوية حيت هاد البلاصة كان الناس ناعسين، اما انا راه قلبي عالم بيغلط. ليه؟ كان هيعضك اصاحبي. خاصنا دابا شي حل اخوتي كيفاش نهزوه ونديوه، حيت الكلب كثرت معاه في الزنقة دابا مبقاش كيتيق وديسيبلين، وفي نفس الوقت راه ما غاديش يبغي يمشي معايا. خاصنا شي حل، خاصني نلقى ليه شي حل دابا. المشكلة انني كيسحب راسي في التصويره بالي غير صغيور، سحب راسي غادي غير نهزو، ولكن هو راه كبير. غنشوفو ليه شي حل. يا ربي يطلع اخوتي، يا ربي اخوتي ما خلانيش نقرب ليه، راه قبيح. دابا اخوتي كنتسناو غير يطلع راسو، عرفتي من قبيلة اخوتي وحنا كنتسناو فيه يطلع. يا ربي يطلع، يا ربي، يا ربي يطلع. sinon الا ما طلعش غادي نرجع ليه غدا ان شاء الله. الا ما طلعش غنرجع ليه غدا. سير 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 سير، طلع سير. سي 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 سي، طلع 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 طلع. لا لا ماشي، non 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 non. واش راه ما قدرش يطلع. شو مسكين كيعرج. خوتي راه كنقرب ليه، اش كيدير؟ ما كيعض اصاحبي. ما يمكنش اخوتي كيفاش كيعض. زيد، زيد، سي، سي، زيد. سي. شوف اخوتي هاد التجربة. سير، سير، سير. اش؟ طلع اصاحبي الله يحفظك. والله الا بغيت نطلع. زيد اصاحبي تعتق، زيد تعتق. واش تري خوتي؟ شوف قرب ليه، شو كي كيدير؟ شو كيتعقر، كيتعقر. كيتعقر. دابا هو ماشي. دابا هو راه ماشي، راه كنوعدو. سير طلع اصاحبي. بعد معاناة اخوتي بزز باش قدرنا نطلعوه هنايا، الحمد لله. غنمشيو دابا نديوه للدار، غادي نقادوه نتهلاو فيه ان شاء الله. كيف ما كتشوفوا مسكين كي داير حالته حاله. يلا حيدولي لا. عملت حطيتي فيه. يلا زيد. خوتي بغينا ننزلوه مبغاش ينزل. حطها في الارض زيد. زيد. خايف يطيح في راسك حيت رجلو ضاره. زيد ما عرفش ينزل. ما تعرفش ينزل، المشكل ما نخليكش تعاون. واه زيد. ميلو لي الطوموبيل. زيد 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 زيد. نزل اصاحبي، نزل اصاحبي. ايه. نزل زيد عليه زيد زيد. الحمد لله دابا جبت حتى الدار. هاهي راه نتيوا اخوتي حاله يرثى لها مسكينه، ما كتقدرش تزيد، كتزيد غير بزز. ان شاء الله نقادوها غتولي بخير. هاهي دابا كتاكل. ما غاديش نقدر ندخلها دابا للدار، غادي نخليها غير حتى الدار. انا متاكد ما غاديش تمشي حتى شي بلاصة، حيتاش ملي دخلتها دابا للدار غتعادل لي الكليبات اللي كاين عندي في الدار، وهي راه مريضه ديال بصح، شبعانه برغوت وكراد وداكشي، يقدر يكون فيها شي مرض الله يستر. وعا باش هي ما كتخلينيش نقرب ليها، ما عنديش كيفاش ندخلها للدار. غدا ان شاء الله نجيبو لها شي ماكله بنينه غادي نعطيها ليها، وغادي ندير ليها الكمامة، وغادي ندوشو ليها، وغنقادو ليها داكشي ديالها، وغتولي بخير ان شاء الله. ولا حول ولا قوة الا بالله. والله ياخذ في الحق فهذا اللي كيخلي الكلاب مساكن وكيلوحهم في الزنقة، كتخلاو على الكليبات. وشوفوا اخوتي مسكين بكمه ما كدوم حتى شي حاجة، وشوفوا كيفاش فيها الجوع، وغاد دابا هي كتاكل. خوتي ما قدرتش نخليها في الزنقة، وشديت الكلاب ديالي سديت عليهم، وغندخلها حتى هي غنسد عليها دابا. زيدي راه نجيبو، زيدي يلا زيد زيد. خوتي غنشد لها كروكات باش تزيد معايا، حيت في الزنقة هجموا عليها الكلاب وسمعتهم كيغوتوا عليها، وانا نخرج اخوتي ما صبرتش. قلبي كيتقطع قسما بالله، ما فهمتش كيفاش كتخليو هاد الكلاب. دابا غندخلها ونسد عليها باش غدا ان شاء الله نقدر نداوها. يا ربي غير تدخل معايا. زيد زيد زيد. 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 إيه. يلا زيد زيد زيد. خوتي راه دخلت انا هنا للعشة باش تدخل. زيد زيد زيد. عافاك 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 عافاك. خوتي مبغاتش تدخل ليا العش. زيد. هز عليك الراطه خوتي، غير كتعض خرجات. المشكلة خوتي دابا راه 4 الليل دابا، مشات في حالها. المهم نتمنى غدا نلقاها يا ربي، شي واحد يعاونني ندير لها كمامة وندخلها عندي. بقى فيا الحال بزاف اقسم بالله، ما قدرتش نعس، خاطري مزعزع عليا وما لقيتش ليها الجهد اخوتي. تخيلوا معايا راه كتعض، راه ما كنقدرش نصور لكم كيفاش الكلبة كتبغي تاتاكيني. علاش؟ حيت كل لحمها كيعقرها، وكيفاش كيعطي البنادم خاطرو يلوح كلب للزنقه. هادشي اللي مبغاش يدخل ليا لدماغي. وانا دابا 4 الصباح باقي ما نعستش عباد الله، كنفكر في هاد الكلبة هادي وخليتها في الزنقة. قلت حتى الصباح شي واحد يعاونني ندير ليها كمامه شي حاجة، وما عنديش حتى شي ماكله بنينه باش تقدر تدخل ليا للعشه. كيف ما شفتوا راه درت معاها جميع الحلول، كثر شو من 2 وانا مضارب، ودابا شي 4:30 ومع 4:39 دقيقة دابا، وباقي اخوتي ما بغيتش يجيني النعاس، وما عرفتش شنو غادي ندير مع هاد الكلبة دابا باش هاد الكلبة تولي داخله للدار ونداويها وداكشي وتولي بخير. انا باغي لها غير الخير وهي باغا تعضني. يا ربي يا ربي دير شي تاويل يا ربي، ما تبقاوش تلوحوا الكليبات في الزنقة. الله يرحم لكم الوالدين، الله يرحم لكم الوالدين. عافاكم بارطاجيو هاد الفيديو اخوتي باش حتى شي واحد ما يبغى يخلي شي كلب في الزنقة. الله يرحم لكم الوالدين. دابا انا اخوتي مع خاطري دابا ضرني، ما عرفتش شنو غادي ندير. الحاجة اللي كندعي ودعيو حتى نتوما يا ربي ديك الكلبة تبقى من هنا لغدا وتكون عندي الكمامة، نقدر نركب لها الكمامة حيت ما عنديش كمامه. ودابا الليل غادي نحمق والله حتى غنحمق اخوتي. المهم بارطاجيو هذا الفيديو هذا باش حتى شي واحد ما يبقى يتخلى على شي كليب. خويا ما قادش على كلب ما تشريش من الاول، ما تربيش صافي. هادشي اللي كنعرف انا، وانا ما فهمتش كيفاش كيعطيك خاطرك تعطي كلب. انا يكون عندي كلب مربي ما نقدرش نفرط فيه، واخا ما عرفتش شنو يكون النوع ديالو، قجحوم. فايت ليا تربيت وما غاديش نفرط فيه. تعصبت، اقسم بالله وما غيجينيش النعاس دابا، ما غنعش.